اي مغربي تيستقبل الضيف ديالو تيستقبلوه باحسن ما عنده. بعض الاحيان تيفرط في راسو وفي ولادو باش يكرم داك الضيف. حنا المغاربه كنقولوا كنشيخوا الطعام، دونك الطعام بالنسبه لنا شي حاجه اللي مهمه وشي حاجه اللي يعني كتجمع. الضيافه المغربيه راقيه، يعني راقيه. كنجلسوا في احسن مكان عندنا وكنسربيه في احسن المسائل اللي عندنا. ضروري الدار كتنفض وكنجبدوا خيار ما كاين. اذا كاين شي مونطيل اسمه تروزين كيتجبدوا، الكيسان ديال اللبار يتجبدوا، الطباسل د التفينه حتى هما كيتجبدوا، كلشي. وضروري يكون الزهر مقطر على اليد. المغاربه يحبون التطيب ويحبون العطور الزكيه ويحبون النظافه. بيت المغربي بيت نظيف ورائحته طيبه. دائما عندنا الدار فيها قبة الضيف، قبة ديال الضيف محترمة، هذه كتبقى دائما حتى يجي الضيف. ملي تنكونوا تنبنيو الدار ديالنا أول ما تنفكروا فيه هو الضياف. فين غتجي الصلاة، قداش غتكون الصلاة إلى آخره، لأننا تنفكروا في الناس اللي غيجيو عندنا، وهذا من باب الكرم. خدينا هذا الشيء هذا عن أجدادنا فيما يخص هذا حسن الاستقبال والابتسامة، وكتجعل الضيف يكون يعني مرتاح نفسيا. والضيف محبوب ومرغوب عندنا كلنا، وخصوصا اذا كنا معلومين به قبل. المغاربه كلهم دارهم مفتوحه في اي ساعه. حق اذا كنا معلومين قبل بالضيف راه كتلقى الدار كلها كتنوض وتنزل باش تستقبل هذاك الضيف. من الجميل عند المغاربه ان شي مغربي مثلا بغى يمشي لعند شي حد ما تيقولوش انا جاي لعندك، حتى لا يكلفه، لانه كيعرف انه لا قال له انا جاي لعندك هذاك السيد غادي يبذل واحد المجهود خارق باش الضيف ديالو يكون مرتاح وفرحان. لهذا كيمشي عنده على غفله. كذلك حاضرا في أعراف القبائل، فمثلا عند استقبال الضيف وكان من بنود استقباله أن يكون الضيف أن يحل الضيف 3 أيام، وكذلك لا يمكن التحدث معه إلا بعد أن يتم تقديم الطعام له وأكله. آنذاك يمكن للمستقبل أو المستضيف أن يسأل الضيف عن وجهته وعن كذلك أهدافه ولماذا جاء إلى القبيلة. ثم كذلك في الثقافة الأمازيغية ما يأكل، وهذا من العار عند القبائل أن يأتي الضيف ولا يجد ما يجد. تاويل أو التويولات هي كلمة اللي كتدور في كاع البيوت المغربية. صافو دير أي حاجة درتيها ديرها بحب وديرها بطريقة منظمة كي غفلت هذيك الحضارة ديالنا المغربية والثقافة ديالنا المغربية اللي كتدور حول المائدة. غير طريقة تقديم الماء هي طريقة بسيطة. غيجي عندك ضيف غيقول لك بغيت كبيز د الماء، خاصك الطريقة باش غتوصل له هذاك الماء يكون فيه واحد الحب ويبين له على انك انت مغربي. كتقدر تمشي عند شي حد اللي يقدروا يكونوا عنده يكون في شي فيلا وعنده الفلوس اتسيتيرا، وغتطلب له كويس د الماء ويجيب لك داك الكاس د الماء كيقطر. منين توصلوا لعندك تشم ريحه الزفره كتديسيدي ما تشربش، كتحط داك الكاس د الماء وكتقول له ميرسي.
وكتقدر تمشي عند امراه بسيطه في واحد البيت بسيط جدا، ولكن اترافيغ هاد التويولات او هاد التاوي اللي عندها كتخليك داك الماء تشربو بحال شربتي شي جو شي باناشي. علاش؟ باسكو كتجيب لك لو بلاطو فيه منين المطروز، الكاس كيشعل، الرويحه ديالو زوينه، وكتجيبو لك بواحد الحب وبواحد الابتسامه. عندنا نص ديال ابن الخطيب عندما جاء في رحلته الطويلة ليستطلع ثقافة ووضع الثقافي والصوفي بالمغرب، ذهب عند أمير هنتاتا. فلما استضافوه وله شاهد نص طويل يقول أنه انبهر بعظمة تقديم هذه المائدة، كيف قدم له السلطان وكيف كانت تلك يعني ليزيتيكات ديال تقديم الطعام. ودهش عندما رأى أن هناك قصعة تسمى قصعة العامرية أتوا بها 5 رجال، فكما يقول أولي القوة، يعني أنك خصك تكون قوي باش تحملها، لأن كانت تحمل تريدا ويعني مغمور بالسمن وكذلك العسل. قال بأن حتى الذين يسهرون على تقديم الطعام كانوا ينصرفون بأدب وباحتياط يعني شديد الدقة. لذلك انبهر هذا ابن الخطيب بهذه طريقة، يعني أنه كان في الأول لم يصدق أنه سيصعد للجبل، سيجد يعني ثقافة يعني بدوية عامية، ولكن انبهر بها. هذا يدل على أن المائدة المغربية كانت متنوعة وعندها بروتوكولات حتى في جبال مراكش. من رموز الضيافة مشيتي عند شي واحد الا ما درتيش ليها شي تيقول لك ما درناش حتى كاس ديال اتاي. الشاي كي كنسميوه السلطان المائده المغربيه، يعني الناس كيتعرفوا بالشاي اجي نشربوا اتاي، وفي الصحراء كيقولوا اجي نتيو. اتاي ما جينا من الصين، وفي الصين بانين عليه مجموعه الاساطير. الاسطوره الاولى انه واحد الحكيم كان بقوت اللي كيتعبد ما بغاش ينعس، لانه كيشوف بان النعاس هو ضياع للوقت وكيحرمو من التعبد. اذا بقى فايق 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 واحد الساعه ذات عين. النفاق بقى يبكي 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 حتى طاحوا الشفار ديالو. هذوك الشفار ديالو ملي طاحوا في الارض نبتت واحد النبته هي اللي تعطينا اتاي اللي كيفيق. اتاي دخل في عهد السلطان محمد بن عبد الله، حيث كاين واحد الامير اللي هو زيدان بن اسماعيل اللي هو عم ديال السلطان محمد بن عبد الله. العام ديالو كان مريض، وواحد الطبيب مسيحي وصف ليه واحد وصفه طبيه كتكون من الشاي، وكان في البدايه هذا المشروب فقط خاص فقط بالامراء والملوك والبلاط الى اخره. بعض الكبار ديال الاثرياء المغرب لانه تيشرب غير هو اتاي، ما تيبغيش واحد اخرين يشربوه. ويروى في بعض الحكايات انه لقى واحد الخادم عنده كيشرب اتاي وضربه، قال له زعما انت غتولي كتشرب اتاي بحالي. اتاي في واحد الماده كتؤدي للادمان. كان في واحد الوقت المخزن كيستعملوه ضد القبائل المنتفضه او القبائل المعارضه، كيمنع اتاي ما يوصلش للسوق، اتاي والسكر. كيصيفطوا ذاك القبائل الشيوخ ديالهم من المخزن، حنا مزاوقين ما باقيش نعاودوا، غير طلقنا القضيه ديال السكر وديال الاتاي. الشاي كان ياتينا من بلاد الصين، ولكن متاخرا الجوده ديالو كتنقص. من استعمرت انجلترا بلاد الصين ولات عندها الشاي، ولينا تناخذوه من انجلترا. مني ولينا تناخذوه من انجلترا خديناه بالبراد ديالو على داك الشكل اللي كيتصاوب. دابا باقي البراد الاصيل الرفيع كيتصاوب في انجلترا، ولكن استطاعت بعض المعامل في المغرب وفي مدينه فاس بعض التعاونيات اللي كيصنعوا براد هائل ممتاز. البراد مانيشستر ديال الانجليز، البراد دخل الصناعه ديال الانجليز.
اي البراد مثلا كيتكتب عليه مانشستر او بعض الكلمات الانجليزيه طبيعي، لانه انجلترا كانت تستعمر لها مستعمرات في اسيا في الصين وكذا، واسست بعض الشركات ديال خاصه، شركات ديال الشاي، هنالك شركات ديال الشاي تابعه لبريطانيا، وهي اللي كتستورد ذاك المنتوج للمغرب وللدول الاخرى. المغاربه دائما تيكون عندهم تحفظ من شي حاجه جديده، شي حاجه يعني غريبه، واش حرام واش حلال واش يعني تيتحفظوا بزاف، واحيانا يستصدرون فتاوى من العلماء واش اتاي حرام ولا حلال. كايكزومبل كنلقاو الناس اللي كيقولوا، الناس اللي كيسميوه بالويسكي ماروكان، ومن هنا دخلوا الفقهاء قال لك سيدي هذه الماده حرام. علاش؟ لان راه كتنشط الدماغ وداك الشيء، راه هذا ما يسكروا قليله. فالمهم دخلت واحد الجدل، جاو فقهاء اخرين اللي شربوا اتاي عجبوا قال لك هذا خمر الحلال. المتصوفه كانوا كيسميوه هذا اتاي كيسميوه بخمر الصالحين، خمر ديال الصالحين، لانه كيعتمدوا على اتاي باش يسهروا في الذكر وفي الاوراد وفي التعبد الى اخره، باش يسهروا كيشربوا اتاي وكيسميوه خمر الصالحين. كاين الحلوى اللي كتقدر تتعذب بالعشيات في قلب الدار، كيسميوها دوازتين. الحلوى مغربيه اللي متميز فيها هي واحد الحلوى اللي كتصبر في الزمان، يعني كتوجد، وهذا واحد لافونتاج كبير عندها، انها كتقدر تصبر مده طويله، ماشي شي حاجه اللي كتبيريما دغيا او كتخسر دغيا، على العكس اذا قسناها بلا باتيسري فرونسيز ولا لا باتيسري ايطاليان ايتترا. للامانه المغرب ما عندوش باتيسري اون طونك باتيسري، احنا ما عندناش. لي بيسكوي وي. الميزه الثانيه هو ان الحلوى المغربيه كتبنى بزاف على المكسرات، واكثر نوع من المكسرات موجود في المغرب هو اللوز. اللوز في اي منطقه في المغرب كنلقاو اللوز، يعني البرودوي دو تيروار هو اللي كيصنع الوصفه اخيرا. هاد الحلويات المغربيه هي ماشي امازيغيه، ولكن جات مع الحضاره الموريسكيه والاندلسيه اللي بداو كيصنعوا يصاوبوا هاد المسائل ديال الحلويات. ولكن اللي كانت بعض المواد اللي هي المنتوجات الجافه والفواكه الجافه بحال اللوز، الكركاع الى اخره، هذا هو اللي كان كيتستقبل به الضيوف في المجتمع المغربي. من بعد عاد ظهرت هاد الاشكال ديال الحلويات اللي كيقول البعض بانها راه جات من الاندلس، يعني الحضاره الاسلاميه اللي كانت في الاندلس. احنا دابا فاش خصنا نتكلموا في الاساس، نقطه الانطلاقه ولا النهايه؟ لان ملي تطرح عليا السؤال يقول لي لا كعب غزال جانا من الاندلس، شكون هي الاندلس؟ الاندلس هي احنا، راه حنا اللي فتحنا الاندلس، وحنا اللي دينا لهم الثقافه، وحنا اللي مشينا عندهم. غير يعني في العصر الذهبي ديالنا ولا ديال العصر الذهبي ديال المسلمين كله كانوا كله كونسونطري في الاندلس. اذن انا كشاف دي كويزين ما تنقولش الاندلس اللي جابت لي، لان الاصل جدودي هما اللي هيئوا الاندلس، والاصل اصل. المغرب يصنع الفرح ويعيش الفرح ويتفاعل مع الفرح، لأن الفرح فيه كرم وفيه جود وفيه سخاء وفيه هدايا وفيه استقبالات وفيه مائدة غنية وفيه بشارة وابتسامات ولقاءات إلى آخره. فلسفة المغاربة هي فلسفة الجمال. المغاربة يحبون الجمال في كل شيء، يحبونه في علاقاتهم، يحبونه في نظرتهم للطبيعة، يحبونه في نظرتهم للأشخاص، للمرأة، للرجل، للطفل، للشيخ، للعجوز. الجمال نراه في كل شيء،
الله سبحانه وتعالى يتجلى لنا في جميل صنعه، ولأننا نعتقد في الجمال ونقدس الجمال ونقدر الجمال. غالب ديال الناس كيغلطوا كيسحبوا راه غير كلوا صافي. لا، ماشي غير كلوا صافي، انما الاكل عنده دور ديال مهم جدا، وهي تجربه ثقافيه حضاريه تقنيه كذلك، لان حتى الطريقه باش كناكلوا راها متميزه على باقي الطرق ديال دول العالم.